FM. الكلمة ليك. خدمنا زوز دول حسب طلب قمنا به واستشارات و يعني des entretiens, des rencontres directes auprès des entreprises par des visites et accompagnés aussi par des experts en la matière. استقر الرأي في دراسات ce qu'on appelle étude pays telle que la Côte d'Ivoire, l'Afrique. تعرفوا انتم الناس الكل sommes الحقيقة intéressés par le marché africain. من حسن حظنا نجم نقولوا انه le choix a été fait pour la Côte d'Ivoire. قمنا بدراسة كامله، يعني ancrage historique, économique، معناتها من معناتها كل المتطلبات اللي يلزم تتوفر للمعطيات، لازم تتوفر كل المؤسسة متواجده، هذه على ذمه المؤسسات الاقتصاديه. والامارات العربية المتحده، هذا قلت لك هذا حسب طلب، لانه احنا عملناها la carte، مانيش احنا قررنا ولا الهيئة ولا الاداره. donc voilà، هذوما توضعوا على ذمه الناس هذوما. اثر ذلك قمنا باختيار على قطاع معين اللي نجموا احنا المنتوج هذا نجموا نبيعوه. ما نجمش نجي نقول انا توا voilà, on va aller à la Côte d'Ivoire, mais باش نمشيو في الملابس ولا ال textile, habillement. لا، احنا عندنا, on a de la matière، عندنا سيراميك، عندنا tout ce qui est matière اللي تتبع معناتها ال bâtiment، عندنا la poterie، عندنا الرخام، عندنا معناتها عده مواد اللي نجموا احنا معناتها نلقاوها، نتواجدوا بها في الاسواق هذه ونجموا نلقاوها. Cap FM. الكلمة ليك.